السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اهلا بيكم حبايب قلبي معايا في وصفة جديدة من وصفات مني. النهاردة هنعمل اكلة مصرية اصيلة، هنعمل الكشري المصري، هنعمله كل اسراره وتكاته، وده من قلب محل الكشري ذات نفسه. انا كنت في مصر واكلت طعم كشري بجد ما اكلتوش في اي حتة في الدنيا. لو هتلاقوا اي محل فاتح بتاع كشري وعجبكم الطعم بتاعه، اعرفوا ان هم اساسا اصلهم مصريين. يلا تعالوا اقول لكم على الاسرار والحركات اللي كانت في الكشري معايا ونبدا وصفتنا. جبت مكرونه، هستعمل 3 انواع من المكرونه. دي مكرونه خواتم، اخدت حوالي ربع كيلو. وجبت مكرونه تاني معوجه برضو ربع كيلو بالشكل ده. واساسي معايا طبعا المكرونه الاسباجيتي، خدت نفس الكميه وهقطعها نفس المقاس ده او اكبر شويه زي ما تحبوا. بالشكل ده، وهقلبهم كلهم مع بعض. وهجيب حلة على النار فيها حبة ملح لحد ما تغلي معايا، وهنزل بالمكرونة لحد ما تتسلق، وهشطفها تحت الحنفية بمية عادية خالص، وهتبقى معايا بالشكل ده. ودي المكرونة اللي معايا هتبقى جاهزة بالشكل ده. تاني حاجة هجيب العدس، هجيب حوالي نص كوباية عدس بجبة، هشطفهم تحت الحنفية كويس جدا، وبعدين هحط لهم مية نضيفة، وهنزل بمعلقة ملح صغيرة، وهرفعهم على النار لحد ما يغلي معايا ويوصل معايا لون المية بتاعه للدرجة دي. وكده هيبقى استوى معايا. هشطفه تحت الحنفية، وكده العدس هيبقى جاهز معايا. نيجي بقى نعمل الصلصة بتاعتنا، وهقول لكم على اسرار فيها. بصراحة يعني الاكلة دي كل حاجة بتتعمل لوحدها فيها سر بيخلي الطعم بيطلع بالطريقة دي وريحته بتبقى مالية الدنيا. جبت مع الحلة وحطيت معلقتين زيت، ومعلقتين بصل مفروم، ومعلقة توم مفروم صغيرة، وشوحتهم على النار لحد ما وصلوا معايا للدرجة دي. ونزلت عليهم بالصلصة بتاعتي، يعني صلصة جاهزة انتي مفرزاها او فريش عادي جدا مش هتفرق. بس كده هرفعهم على النار لحد ما الصلصة تفك معايا، وهتبقى معايا بالشكل ده. طبعا الصلصة دي مش ده القوام اللي احنا عايزينه. هقول لكم دلوقتي هنعمل ايه. نزلت عليها بالتوابل بتاعتي، ملح وكمون وفلفل اسمر. السر بقى في الصلصه الكمون بيخلي ريحه الصلصه زي اللي انتي بتشميها في الشارع كده بالظبط. هتبقى معايا بالشكل ده. طبعا مش دي الصلصه المظبوطه بتاعت الكشري، احنا لازم تبقى خفيفه شويه، مش بتبقى تقيله كده. خففتها بحبه ميه، وده بقى القوام بتاعها المظبوط بالشكل ده. وكده الصلصه جاهزه معايا. هنيجي نعمل الرز بالشعريه. جبت كوبايه رز، قصادها كوبايه شعريه. نزلت بمعلقتين زيت على النار لحد ما سخنوا معايا، ونزلت بكوبايه الشعريه بتاعتي. انا زودت من عندي نص كوبايه شعريه، انا بحب الشعريه بتبقى كبيره كتيره في الرز. وهنزل بالشكل ده، وهشوحها على النار لحد ما تاخد لون معايا، توصل للون ده. وبعدين هنزل عليها بكوبايه الرز بتاعتي، وهبدأ برضو اشوح الرز معاها شوية بالشكل ده. انا حطيت كوباية رز وكوباية ونص مكرونة شعرية، يبقى هحط قد ايه مية؟ الرز قده مية، يعني كوباية مية
وللمكرونه الشعريه هحط كوبايه واحده بس كمان ميه، وكده هتبقى حلوه معايا جدا عشان يطلع مفرفر معايا ما يطلعش معجن. هسيبه على النار لحد ما يتشرب، وهحط له الملح والفلفل الاسمر بتاعه واسيبه على النار، وبعدين اهدي عليه النار واسيبه يستوى براحته. وكده الرز هيبقى جاهز معايا بالشكل ده. هنيجي بقى للبصل. هقولك البصل ازاي يطلع معاكي. بص احنا لازم الاول نشيل الحتة دي علشان يفك من بعضه كويس ما يضايقناش. هقطع البصل شرايح كده، وهقولك ازاي يفضل عندك ناشف، ممكن يقعد شهر كمان ناشف زي المحل بالظبط، مش هيجراله اي حاجة. قطعت شرايح كده ونزلت بيه في البولة بتاعتي، وهبدأ افكه من بعض. هيفك معايا بكل سهولة عشان احنا شلنا الحتة اللي تحت دي. وهنا السر بقى اللي هيبقى ناشف معايا ويديني طعم حلو جدا، نزلت عليهم بمعلقتين نشا، معلقتين كبار نشا. هو ده السر البصل اللي بيخليه ناشف معايا، ممكن يقعد وقت طويل جدا معايا على الرخامة في علبة مش هيجراله اي حاجة. ونزلت كمان بمعلقتين دقيق، يعني معلقتين نشا ومعلقتين دقيق. هقلب البصل مع النشا والدقيق كويس جدا، محطيتش اي حاجة تانية لحد ما كله يمتزج مع بعض بالشكل ده. هقلب كويس واتأكد ان كله اتغلف معايا، وكده بقى جاهز معايا ان انا هقليه على النار. جبت الزيت بتاعي سخنته كويس جدا، وبعدين نزلت بكمية البصل علشان ياخد راحته في الطاسة بتاعتي وياخد لون كويس. بس كده هياخد لون كويس معايا، وده اللون المطلوب ولا اكتر ولا اقل. هو ده اللون الحلو جدا للبصل. هيبقى معايا بالشكل ده. بلاش نخليه يعني زيادة على النار ولا لونه يغمق علشان ما يمررش معايا ويبقى طعمه مش ظريف في الاكل. بس كده هطلعه على مناديل المطبخ او ورقة علشان الزيت اللي فيه، وهخلص الكمية التانية. وكده البصل بقى جاهز معايا. نيجي بقى للدقة. الدقة دي بقى اساسي في الكشري، وهقول لكم بقى الراجل قال لي على سر الدقة دي. بجد انا ما اكلتش طعم دقة بالجمال ده قد ما اكلتها في مصر. عملت ايه؟ جبت حبة مية ونزلت عليهم بفصين توم مفرومين وشطة، يعني ربع معلقة شطة مش كتير، ونزلت بمعلقة كمون صغيرة وكزبرة ناشفة. حطي معلقتين 3 كده، وملح طبعا لحد ما تظبطي الطعم. وحطيت معلقة كبيرة خل، وقلبت ده كله كويس جدا مع بعض بالشكل ده. بصوا لونها حلو ازاي. وده بقى السر، عصرة الليمونة دي بتنقلها في طعم تاني خالص، بتنقلها بجد في حتة تانية. طعم حقيقي هيعجبكم جدا، جربوها وهتعجبكم قوي. بس كده بقت جاهزة معايا ان انا ارفعها على النار. تاخد غلوة واحدة بس وكده جاهزة معايا. وكده خلصت. رصيت المكرونة بتاعتي وحطيت الصلصة، وادي الرز اهو مفرفر معايا. هرصه بالشكل ده، وهنزل بالعدس. كل حاجة واخدة حقها في التسوية، كل حاجة ليها طعم وريحة تانية خالص. وادي البصل بتاعي بجد ريحته كانت قلب البيت كله. ودي الصلصة حلوة جدا، ولا تقيلة ولا خفيفة، بجد مظبوطة على حق يعني. ودي الدقة معايا. بص لونها حلو ازاي، وريحتها وطعمها رهيبة حقيقي. ودي الشطة دي انا عملتها ازاي. بعد ما الصلصة اتسبكت معايا اخدت منها معلقتين كبار على حبة مية،
وبعدين نزلت ملح وفلفل اسمر و3 4 معالق شطة كبار ورفعتهم على النار وغلت معايا، بقت الشطة جاهزة معايا. بس كده. بعد ما رصيت كل الطبقات عصرت عليها نص ليمونة من فوق. بجد الطعم خيال، جربوها هيعجبكم جدا، وقولوا لي مين بيعملوا كده بالليمون. وبس كده، دي كانت وصفتي النهارده، يا رب تعجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.